السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة احنا هنتكلم على الرول المحلي والرول الاستيراد. ده استيراد وده محلي. شوف الفرق بين ده وده. تمام. عندك ده بتاع المكبس ال 12 حلو استيراد اهو. تمام. وده بتاع ال20 ده محلي، وبنعمله 15 برضه و12. ده اللي هو الشغل ايه. شوف الشغل المحلي باين معروف اهو. تمام. وادي الشغل الاستيراد، واخد بالك انت. وده الدايل 12 استيراد، وده الدايل 20 استيراد. تمام. وادي البكر بتاعه في فرق اهو. نجرب الكاميرا كده مره. دي الجلب بتاعته اللي بتبقى ورايا دي ده الدايل 20. في فرق بين ده صغير وده كبير. بص ده كبير 20 وده صغير 12. ده استيراد. ده الشغل التاني بتاعنا على فكرة، يعني احنا اللي مصممين الشغل ده. طبعا ده الشغل الاولاني اللي احنا اتعلمنا فيه وقلنا بنقول ده محلي. انت عايز محلي بنعمله، وعايز استيراد بنعمله. يعني ده كده موجود وده موجود، نفس الاسطمبة بتاع الاستيراد اهي، ما فيهاش اي فرق. الضاي اهو نفس الشغل. وادي الضاي المحلي اهو، ده 20 وده 20. المحل باين من الشغل من الشغل اللي هو. تمام. المحل اهو، وادي الاستيراد اهو، وده ال 12 برضه. تمام. اي خدمه.